كنت بشتغل في شركة بتعتمد على مجال الساس. الساس ده يا صديقي اللي هو سوفت وير از سيرفيس اللي كلمتك عليه قبل كده. الشركة دي عندها فريق مبيعات ممتاز جدا، عندها فريق ماركتينج ممتاز جدا. الناس دي بتصرف كويس على الحملات الإعلانية، السيلز بتاعتهم بيشتغلوا بأقصى طاقة عندهم. الناس دي لما قعدت بعد شوية لقوا ان المبيعات بتاعتهم ما بتزيدش، مفيش فرصة للنمو. طب انا اعمل ايه تاني؟ الشركة ابتدت تفكر، هل انا ازود الحملات الاعلانية؟ واحد طلع قال لا. هل انا ازود عدد السيلز اللي عندي؟ برضو نفس الشخص اللي طلع قال لا. الشخص ده هو البيزنس ديفلوبمنت يا صديقي. الراجل ده لما قعد يحلل السوق ابتدى يكتشف ان السوق اصلا وصل لاقصى طاقة عنده، يعني مش هيقدروا يبيعوا اكتر من كده، لان هم بمعنى اصح استغلوا كل الناس اللي حواليهم وادوهم التولز بتاعتهم يشتغلوا بيها. ابتدى يقعد شوية يفكر، هل يفتح سوق جديد؟ هل احنا بنبيع لشخص معين وفي ناس احنا ما تارجتناهاش قبل كده في الشغل بتاعنا؟ فكر شوية تاني وابتدى يلاقي شركات بتشتغل بتقنية جديدة اسمها ال HR Tech. ال HR Tech ده يا صديقي بيشتغل بنفس التولز اللي احنا بنقدمها ليهم، بس طريقتنا متقدمة شوية عنه. وابتدينا اللي احنا نعرض عليهم الموضوع ده ونجهز لهم شراكة بينهم وبين شركتنا، وبكده هبقى انا وفرت اللي انا مش هعمل اعلانات ولا هزود عدد السيلز اللي عندي. ده بالظبط يا صديقي تفكير البيزنس ديفلوبمنت، ان هو مش باصص تحت رجله، مش بيبيع بس، لازم يكون عندك فرصة للتطوير، فرصة للتفكير. كان في كتاب اسمه ذا لين ستارت، اللي الكتاب ده بيقول لك اللي انت لازم تغير وجهة نظرك دايما في المبيعات، ما تفضلش على نفس المكان اللي انت فيه عشان تقدر تتطور وتبيع اكتر من كده. ولازم برضو ان انت تفتح لنفسك اسواق جديدة. هنا هيقف عندك سؤال واحد بس، لما تكون شركتي بتكبر هسأل نفسي سؤال واحد، هل انا ببيع بس ولا بفكر؟ هو ده موضوع فيديو النهاردة. يلا خلينا اكملك القصة المرة الجاية. سلام.